بيبدأ الفيلم ببنت اسمها روبي، بنعرف إنها كراكن ولكن بتمثل إنها بشرية لأن مامتها عرفتهم كده، وإن المحيط خطر عليهم وممنوعين منه. وبتبدأ روبي تحكي عن حفلة تخرج المدرسة اللي هي محتاجة تروحها عشان تتعرف على ناس كتير وتقدر تتعامل معاهم، لأنها لحد دلوقتي مش قادرة تتأقلم مع التظاهر كبشرية. وبتتكلم عن إن الحفلة دي هتكون في المحيط وهي ممنوع عليها تقرب منها، وبيظهر إنها كانت بتسجل فيديو لمامتها أجاسة عشان تقنعها إنها تروح الحفلة، ولكنها مش بتوافق وبتقول لها إنها عارفة مصلحتها وإن المحيط خطر عليها، وعشان كده هما انتقلوا للبر. وبيوافق باباها على كلام مامتها برضه، وساعتها أجاسا بتحاول تغير الموضوع، وبنتعرف على سام أخوها الصغير اللي بيكون محترف في تفادي الكورة. بيجهزوا كلهم وبيتظاهروا كأنهم بشر، ومامتهم بتأكد عليهم لو حد سأل هما منين بيقولوا من كندا. بتقابل روبي القبطان جوردن اللي بيكون مهووس باصطياد الكراكن العملاقة، وفي ناس بتستغرب من لونها ولكنها بتقول لهم إنها من كندا، وساعتها بيقتنعوا شوية. وبيرن عليها شلتها وبتسألها صاحبتها عن الحفلة، وروبي بتقول لها إن مامتها موافقتش، وبعدها بتقابلهم وبتعرف منهم إنهم للأسف كلهم هيروحوا الحفلة. وبتزعل روبي منهم ولكنهم بيعتذروا وبيقولوا لها إن كل الرحلات مامتها كانت بترفض، بس المرة دي حفلة التخرج مهمة، وكلهم بيحاولوا يقنعوها بإنها تيجي معاهم من غير ما تقول لمامتها. وبتوافق وبتقرر إنها تقول لكونر صاحبها إنه يرافقها للحفلة، وده بيكون ولد هي معجبة بيه. تديها صاحبتها مدفع للأوراق الملونة وبتقول لها إنها تعرض عليه إنه يروح معاها الحفلة، وبعدها تضغط على المدفع ده. وفي الوقت ده بيجي كونر، وبتكون روبي متوترة جدا أول لما بتشوفه، وبيقول لها إن عندهم موعد عشان يحلوا مسائل الرياضة الخاصة بيهم. وبعد لما اليوم الدراسي بيخلص بتروح لروبي وبتقرر إنها تقول له إنه يرافقها للحفلة، وقبل لما تقول له بتسأله عن الحفلة عموما، وبيقول لها إنها مملة ولكن لو راح مع شخص مناسب هتكون حلوة. بتفرح روبي وبتفهم إنه قصده عليها، ومش بتقدر تقوله من التوتر، ولكنه بيشوف مدفع مارجو صاحبتها وبيجربه، وللأسف بينفجر وبيقع كونر في المحيط. ومش بتعرف روبي تعمل ايه، فبتقرر تنط في المحيط وتنقذه رغم خوفها الشديد منه. وبتشوفه فعلا ولسه هتقرب منه، ولكن فجأة المية بتسحبها وايديها بتبدأ تنور، وبنشوف إضاءة قوية عمت المحيط كله. وفجأة بنشوف ايد بنفسجية بتشيل كونر وبتنقذه من المية. وفي مكان تاني بتطلع روبي بشكلها الطبيعي وبتجري تشوف كونر فين وبتطمن عليه، ولكنه بيقولها انه محسش بحاجة، وتقريبا البنت الجديدة هي اللي انقذته. ومش بتفهم روبي حاجة، وفجأة بتظهر بنت جميلة جدا اسمها تشيلسي، وبتقول قدام الناس كلها ان هي انقذت كونر، والكل بيكون معجب بشكلها جدا، وبيبان انها مغرورة من طريقة كلامها. وبتقول رغم انها مش بتعرف تعوم ولكنها انقذته لانها شجاعة. وبتستغرب روبي منها، وفجأة بتلاقي ايديها بتنور تاني ومش بتكون فاهمة حاجة، وبتوقفها تشيلسي وبتعرفها بنفسها وبتقولها ان في حاجة مختلفة. ولسه روبي هترد عليها ولكنها بتحس بدوخان وبتعتذر منها، وبتقولها انها لازم تمشي حالا. وبتجري روبي على المكتبة وهي متوترة جدا وبتحاول تفهم ايديها بتنور ليه، وبتكون مفكرة ان ده بسبب المحيط وعشان كده مامتها حذرتها منه. وبتتصدم لما بتشوف رجلها بتكبر، وفجأة بتتحول تماما وبتبدأ تكبر أكتر وبتدمر المكتبة غصب عنها. وساعتها بتشوفها مديرة المكتبة، وبنعرف إن روبي اتحولت لكراكن ضخم، وساعتها بيشوفها الكابتن جوردن وهو في المحيط. وبتشوفها تشيلسي برضه وهي بتحاول تهرب، وبتمشي روبي بسرعة وبتحاول تداري نفسها في مكان. وفي اللحظة دي بتكون مامتها بتسلم بيت للناس. فجأة بتلاحظ روبي بشكلها الكراكن الضخم وبتتصدم، وبتروح بسرعة تركب عربيتها، وفي الطريق بتحاول ترن على روبي. وفجأة بتصدم شخص، ولما بتنزل بتكتشف إن ده أخوها بريل، وهو أصلا عايش في المحيط. وبيقول لها إن أخيرا روبي كبرت وبقت كراكن عملاقة، ولكنها بتسكته بسرعة وبتاخده معاها. وفي الطريق بيقول لها إن مامتها عرفت إن حفيدتها روبي كبرت وقالت له يجيبها لها، فبتتعصب أجاسة جدا. وبنشوف روبي وهي مش عارفة تتعامل مع شكلها العملاق وبتحاول تستخبى، وبعدين بتشوفها أجاسة وبتروح لها، ولكن روبي بتكون خايفة وبتقول لها إنها بقت وحش. ومامتها بتقول لها إنها لازم تتكلم معاها، وبتقول لها بهدوء إنها لازم تاخدها للبيت عشان سلامتها. وبتعيط روبي وبتقول لها إن مفيش بيت هيكفيها، ولكن بتفضل مامتها تكلمها وبتفكرها بذكريات طفولتها. وفجأة بترجع روبي زي ما هي تاني وبتفرح جدا، وبيظهر خالها بريل فجأة ولكنها بتضربه عشان فكرته واحد غريب. وبعد لما بيرجعوا البيت بتقعد مامتها تفهمها اللي حصل، وانها لما بتنزل المحيط بتتحول لكراكن عملاقة، وان هي كمان زيها. وبتتصدم روبي من كلامها وبتتضايق جدا انها خبت عليها كل ده وكانت بتكذب، وانها عارفة من اول لما اتولدت انها غريبة، ولكن ازاي هتقدر تخبي النور اللي في ايديها ده. وبيسأل سام اذا كان هيتحول زيها، ولكن بنعرف ان البنات بس هما اللي تتحول لكراكن، اما ذكور الكراكن مش بيتحولوا. وبيجي روبي اشعار على الموبايل ان الكل بيتكلم عن الوحش اللي دمر المكتبة، وبتبدأ روبي تتعصب اكتر وبتسيبهم وبتطلع اوضتها، ولكنها بتسمع مامتها تتكلم وبتتصنت عليها وهي بتتكلم مع خالها بريلو. بتعرف انها لسه مخبية عليها حاجة، وبتقرر انها تروح تسأل خالها بنفسها، وساعتها بيساعدها حيوانها الأليف وبتهرب من البيت عشان تدور عليه. ولما بتلاقيه بتسأله عن السر اللي أجاسة مخبيه عنها، ومش بيوافق في الأول ولكنه بيقع بالكلام قدامها عن جدتها، وبتتصدم ان عندها جدة أصلا، وبتقوله انها لما بيخفوا عنها حاجة كده ظلم. وبتقرر انها لازم تقابل جدتها عشان تتعرف عليها
عليها، وإن هي عندها أسئلة كتيرة جدًا ولازم حد يجاوبها عليها، وبس جدتها اللي هتقدر تعمل كده، وبيحاول خالها يمنعها ولكنها بتخدعه وبتجمع الطيور عليه وبتقدر تمشي وتنط في المحيط. أول لما روبي بتنزل بتتحول لكراكن على طول، وبينزل لها بريل وبيعجب جدا بشكلها وبياخدها معاه عشان تقابل جدتها. وفي الطريق بتكون روبي مبهورة جدا بالمحيط وبتقابل الحيتان وبنعرف انها بتحبهم جدا، وبتوصل لمكان الكراكن وبتتصدم من شكله، وفجأة بتظهر جدتها وبتحضنها وبتكون مبسوطة جدا من وجودها وبتعرف انها ملكة وانها اصلا من عائلة ملكية، وبتقدم لها حلويات وبتسألها عن حياتها مع البشر وبتحكي لها روبي، ولكن جدتها بتقول لها انها تنسى كل ده دلوقتي. وبتدخل مكان وبتلاقي فيه كراكن كتيرة جدا وكلهم بينبهروا بيها وبيكونوا عارفينها من حكايات جدتها عنها، وبتعرفهم عليها كونها أميرة ورثة العرش من بعدها. وبتتوتر روبي من كلامها ومش بتعرف تقول ايه، وبنروح لمامتها اللي بتطلع تطمن عليها في الأوضة وبتلاقيها ولكنها بتكون خدعة من حيوان روبي. وبنرجع لروبي اللي بتقنع جدتها انها مراهقة عادية وانها اخطأت في اختيارها تبقى أميرة للعرش، لكن جدتها بتقول لها ان ده بالنسبة للبشر، ولكن النساء في العيلة دي بتكون عندها قوة كبيرة جدا وانها واحدة من 3 كراكن عملاقة في العالم، وواجب عليها تحمي المحيط من الأشرار. وبتعرفها عليهم وبيجي الدور على حريات البحر وبتقول لها انهم اكتر الوحوش خطر في المحيط، وبتستغرب روبي من ده لان البشر بيحبوهم جدا. وبتعرفها جدتها على الملكة بتاعتهم ميريسا اللي حاولت قبل كده تسيطر على المحيط عن طريق حربة المحيط الثلاثية، وان ده السلاح الوحيد لهزيمة الكراكن وكانوا كلهم هيموتوا لولا وجود مامتها. وبتعرفها ان مامتها اجاسا كانت اعظم محاربة وقدرت تهزم حريات البحر واخدت منهم السلاح ده، ولكن الغريب انها اخفت السلاح ده وسابت عيلتها كلها وهربت. وبتقول لروبي انها تعلمها هي كمان ازاي تستخدم قوتها وساعتها هتبقى الملكة التانية، ولكن روبي بتخاف من المسؤولية دي وبتقول لها ان هي مجرد مراهقة وبتمشي روبي. وبيستغرب بريل ان جدتها سابتها تمشي بسهولة، ولكنها بتقول انها ترجع تاني وان الكراكن دايما بيلبي نداء المحيط. وروبي وهي راجعة في المحيط بيحاول الكابتن جوردن يصطادها وبيقدر فعلا يمسكها بالحبل. قبل ما نعرف ايه اللي هيحصل لروبي ما تنساش تدعمنا بالاشتراك عشان يوصلك كل جديد. وبتحاول روبي تستخدم ليزر العين اللي بيبقى موجود عند الكراكن ولكنها مش بتعرف ولسه هيصوب عليها، ولكن فجأة بينقذها بنت وبتعرف انها تشيلسي نفس البنت اللي قالت انها انقذت كونر، والمفاجأة انها بتكون حورية بحر. وبتستغرب روبي جدا منها وبتقولها تشيلسي تجري بسرعة عشان في قنبلة، وبعدين بتقولها تشيلسي انها مبسوطة ان هيكون عندها صديقة بحر زيها، ولكن روبي بتشكرها على انقاذها وبتقولها انها كانت اكبر مشكلة عندها حفلة التخرج ودلوقتي عندها مشاكل اكبر بكتير وانها لازم ترجع البيت. وتزعل تشيلسي ومش بتقدر تقولها حاجه. بترجع روبي للبيت وبتنام وبتصحى الصبح وبتحاول تقنع نفسها انه ما حصلش حاجه وكل حاجه زي الفل. وتحت بتكون مامة روبي زعلانه وخايفه تكون روبي كرهتها زي ما هي بتكره مامتها، وزوجها بيحاول يواسيها. وساعتها بتنزل روبي وبتحاول تتسحب منهم ومامتها بتشوفها وبتقولها ان ريحتها ميه مالحه، ولكن روبي بتتهرب من الكلام وبتمشي. وفي طريقها للمدرسه بتشوف الصحافه وكل الناس لسه بيتكلموا عن الوحش اللي ظهر ودمر المكتبه، وبتقابل صاحبتها وبيقولوا لها عن الكراكن اللي ظهر ولكنها بتنكر كده، ولكن صحابها بيوروها فيديو للكابتن جوردن وهو بالصدفه صور الكراكن العملاق. وبتتصدم روبي من اللي شافته وبتخاف جدا حد يكشفها، وبتعرف ان الفيديو ده انتشر في انحاء المدينه والكل بدأ يتكلم. ولما بتدخل المدرسة بتتصدم بكم الناس اللي بتتفرج على الفيديو وبتتوتر جدا، وبتدخل الحمام وبعدها بتدخل تشيلسي. وروبي بتقولها انها هنا بقالها يوم واحد بس وقدرت تكون صداقات وتتأقلم، ولكن هي عايشة طول حياتها هنا ومش عارفة تتأقلم. تشيلسي بتقولها ان حياة المراهقة مملة وما تنساش انها كراكن ولازم تستمتع بده، وبتاخدها للمحيط وبيقضوا وقت حلو مع بعض. وروبي بتكون مستمتعة جدا بوجودها في المحيط. بتتكلم تشيلسي معاها بحزن وان من اول لما المعركة بدأت بين الحريات والكراكن كل حاجة اتغيرت وكل الحريات من ساعتها استخبوا. وبتقول لها روبي انهم لازم يحلوا المشكله دي، ولما الحرب يقف ساعتها هي مش هتكون مضطره تكون محاربه في حرب انتقاميه. وبتتحمس تشيلسي هي كمان انهم هيقدروا يعملوا كده في حاله واحده بس، وهي انهم يلاقوا الحرب الثلاثيه اللي مامتها خافتها وساعتها يدمروها وهتبقى رمز للسلام بين الكراكن والحريات. وبيتفقوا هما الاتنين على الخطه دي. وبعد كده بنشوف بريل رجع لاجاسا وقال لها ان والدته غضبانه منه وهو مضطر يقعد معاها هنا لحد لما تهدى. وبعدين بيشوفوا فيديو الكابتن جوردن وهو بيتكلم على الكراكن وانه شافها وكمان مصورها فيديو. ساعتها اجاسا بتخطط لحاجه وهي انهم يقدموا نفسهم للكابتن على اساس عايزين يشتغلوا معاه وهيقدروا يساعدوه على اصطياد الكراكن، ورغم انه كان شاكك فيهم شويه ولكنه بيوافق في الاخر على تعيينهم في الشغل. وفي المحيط تشيلسي بتاخد روبي بتوديها مكان راس الحرب الثلاثيه اللي مامتها خافتها فيه. بتستغرب روبي وبتسالها عرفتي منين؟ بتقولها تشيلسي ان اجاسا والدتها خدت الحرب دي من مامتها وان مامتها ماتت هنا. بتتاثر روبي جدا وبتعتذر لها على اللي اجاسا عملته، ولكن بتقولها تشيلسي انه مش غلطها هي وانهم اصلا كانوا اعداء. تبدا تشرح لها ازاي هتقدر تاخد الحربة دي وانها لازم تعوم مع تيارات المية لحد لما توصل للمركز وساعتها هتلاقي الحرب هناك، وان الكراكن العملاقة بس هي تقدر تعمل كده. بتتوتر روبي وبتقولها انها تقيم الاول الفكرة دي، وبتاخد قارب حديد وبترميه جوه المكان ولكنه بيرجع لها محروق بالكامل. فبتخاف روبي
روبي أكتر إن ممكن يحصل لها كده، وبتقول لها تشيلسي إنهم محتاجين مساعدة، وساعتها بتروح روبي لجدتها وبتطلب منها تعلمها إزاي تستخدم قوتها، وبتكون روبي مستعجلة جدًا، وجدتها بتعلمها السباحة في تيارات المَيَّة القوية، وإنها تستخدم قوتها في حمل الحاجات التقيلة. وبييجي فترة تعلُّم ليزر العين وبتعرّفها جدتها إنها لازم تستحضر غضبها كلّه عشان تقدر تطلّع ليزر العين، وساعتها بتستخدمه روبي في حياتها اليومية في أي حاجة بتضايقها، وآخر حاجة بتعلّمها جدتها إنها تستخدم درع الجسم وده أقوى سلاح عندها. بتنشغل روبي مع تشيلسي وبتعمل أصدقائها، وبييجي يوم وبتعوم روبي لرأس الحربة وفعلًا بتكون قرّبت منها جدًا، وبتشوفها ولكنها بتشوف انعكاسها في المَيَّة وبتحس إنها بقت وحش، وبتفتكر كل الكلام اللي اتقال عليها وبتتأثّر، وساعتها بتفقد قوتها وبترجع تاني، وبتقول لتشيلسي إنها شافت الحربة ولكنها ما قدرتش تاخدها، وللأسف هتضطر تطلب النصيحة من والدتها. وفوق المحيط بنشوف الكابتن وبريل وأبو روبي وأخوها معاه وبيزعق لهم الكابتن عشان لسه ما لقوش الكراكن، وفي الوقت ده سام بيرمي حيوان روبي في المحيط وبيحط له إضاءة بنفسجية على أساس إنه كراكن، وفعلا بيلاقيه الكابتن، ولما بيصطادوا بيلاقيه صغير جدا، ولكن بريل بيقولوا إنها صغيرة الكراكن وبتكون متوحشة جدا، وفعلا بيقتنع الكابتن إنها كراكن وبيبقى مبسوط جدا إنه قدر يلاقي دليل على وجود الكراكن، وبيبعت سام صورة لمامته وإن المهمة تمت بنجاح. وفي الحفلة اللي أجاسة عاملاها بتروح روبي وتشيلسي اللي بتكون متوترة جدا من مقابلة مامة روبي، وبيرن كونر على روبي ولكنها مش بترد عليه، وبتقابل روبي مامتها وبتقولها أنا عايزة أتكلم معاها عن حاجة عن المحيط، ولسه هتعرفها على تشيلسي ولكنها بتلاقي واحدة تانية ومش بتلاقي تشيلسي، وروبي بتقولها إن صاحبتها دي تكون حورية بحر، فبتتعصب مامتها وبتاخدها جوه وبتقولها إن ده خطر وإنهم أصلا سابوا المحيط بسبب حريات البحر، ولكن روبي بتقنعها إنها مش زي أمها، وبتعرف أجاسة ساعتها إن دي بنت ملكة الحريات ميليسا، وبتتصدم أكتر لما روبي بتجيب سيرة جدتها، وبتعرفها كمان إنها بتدربها على استخدام قوتها وإن دي فرصتها عشان تصلح كل حاجة، ولكن مامتها بتزعق لها وبتقولها إنها مش فاهمة حاجة، والاتنين بيتخانقوا مع بعض، وبسبب عصبية روبي بتتحول لكراكن، وأول لما بيلاحظ أبوها كده بيحاول يلهي الناس اللي في الحفلة عشان محدش ياخد باله منها، وجوه بتكون روبي دمرت المكان ومشيت، وبيدخل أبوها بيحاول يهدئ جاسة ولكنها بتقوله إنها لازم تروح لأمها في المحيط عشان تبعدها عن بنتها. وبعدين بنشوف تشيلسي وروبي في المحيط وروبي بتشتكي لها إن مامتها رفضت وعايزة منها تفضل كل حاجة زي ما هي، قررت تروح تجيب راس الحربة بنفسها. وبعدين بنشوف أجاسة لما نزلت المحيط وتحولت لكراكن عملاقة عشان تقابل مامتها، بتطلب منها تبعد عن بنتها، ولكن الملكة بتقولها إنها وريثة العرش وإنها ربت بنتها على الهرب والاختفاء، ولكن أجاسة بتقولها إنها كانت خايفة عليها وبتحميها وإن هي بس كل همها إن هي تقاتل، ولكن روبي صغيرة حتى إنها بقى عندها صديقة حورية بحر، وبتتفاجئ مامتها وبتقولها كمان إنها مش أي صديقة، دي بتكون بنت ملكة حوريات البحر ميليسا، ولكن الملكة بتستغرب وبتقولها إن ملكة الحوريات عمرها ما خلفت أصلا وما عندهاش أطفال، وبتتصدم أجاسة من اللي سمعته. وبعدين بنروح لروبي اللي نزلت عشان تاخد راس الحربة بكل قوتها، وفعلا بتشوفها وبتقدر تاخدها، ترجع تاني لتشيلسي اللي عينيها بتلمع أول لما بتشوف الحربة، وبتقولها إنها استنت 15 سنة كاملة عشان تمسك الحربة دي وتنتقم من أمها. بتتصدم روبي من كلامها وبتقولها تشيلسي إنها أخيرا هتنتقم وتشيل جدتها من على العرش، وفجأة بتتحول لحورية بحر كبيرة وشكلها متوحش، وبنعرف إنها أصلا ما كانتش تشيلسي وإنها ميليسا ملكة الحوريات. تهجم على روبي اللي بتكون مصدومة وبتقولها إنها وثقت فيها، ولكن ميليسا بتقولها إنها بنت مراهقة وغبية وبتضربها بالحربة وبترمي عليها صخور. وعلى المحيط بنشوف حفلة التخرج بتاع مدرسة روبي وأصدقائها كلهم موجودين، وكونر بيكون زعلان إن روبي مش موجودة، وفجأة بتظهر ميليسا والكل بيخاف لما بيشوفها، وبعدين بتطلع أجاسة هي كمان وبتسألها عن روبي، تتفاجئ أجاسة من وجود الحربة معاها، وبعدين بتطلع الملكة تحمي بنتها. وجوه المحيط بيروح بريلا يدور على روبي وبيشوفها تحت الصخور، وروبي بتقوله وهي زعلانة إن مامتها كان معاها حق وهي دمرت كل حاجة، ولكن بريلا بيقولها إن في الأول استغرب إن ليه أجاسة مشيت من المحيط، ولكن لما شاف حياتها على البر وشاف إن حياتها سعيدة عرف هي ليه اختارت كده وإنها اختارت ده عشانها. وبتتأثر روبي جدا وبتقرر إنها تحرر نفسها وتروح تكمل اللي بدأته وتدمر الحرب الثلاثية. وبعدين بنشوف ميليسا وهي بتهجم عليهم وعلى جدتها، ولكن روبي فجأة بتظهر وصحابها بيتصدموا لما يعرفوا إن دي روبي، وبعدين بيبدأ قتال بين ميليسا وروبي، وبتحاول روبي بكل الطرق إنها تدافع عن نفسها، واثناء هجوم ميليسا عليها بيعمل البحر بموجة كبيره على وشك انه يدمر السفينه بتاع الحفله، ولكن ساعتها روبي بتقدر تشيل السفينه، وبعدين بتهجم عليها ميليسا تاني بالحربه، وساعتها روبي بتستخدم ليزر العين عشان تقدر تبعدها، وبعدين بتروح لمامتها وجدتها وبتقنعهم انهم لازم يتحدوا عشان هي لوحدها مش هتقدر تدمر الحرب الثلاثيه، وبيقتنعوا بكلامها وبيبدا الكراكن الثلاثه يطلقوا عليها ليزر العين، وفعلا بتتدمر الحربه وبترجع ميليسا لحوريه بحر صغيره تاني وبيصطادها كابتن جوردن.
بتعتذر أجاسا من روبي وبتحضنها وبتقول لها إن دلوقتي وقت الرقصة الأخيرة في حفلة التخرج، وفعلا بتروح روبي للحفلة وبيكون شكلها حلو جدا والكل بيعجب بيها، وروبي بتعتذر من أصدقائها وبيحضنوا بعض، وبعدين بتروح لكونر وبترقص معاه وبيحتفلوا كلهم مع بعض بحفلة التخرج وبيتصوروا صورة جماعية، والكل حياته بتستقر في الشغل. أما روبي بتعيش على البر كمراهقة، ووقت لما المحيط بيحتاجها بتنزل ككراكن وبتحميه من المخاطر، وزي ما جدتها قالت إن الكراكن دايما بيلبي النداء. وبكده تكون خلصت قصتنا، وما تنساش الاشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد.